مرحبا بكم ولاد. اليوم رجعنا في الشنبه تاعنا باش نعملوا ريفيو جديده نتاع ان اختيار ام تي ال ديل. ما تفهموش شنيا كيما تحبوا معناتها بوليفالون. ما نكذبش عليكم جربته ديجا عجبني على الاخر، قلت نعمل عليه روتور رابيد. الاختيار هذايا مع دوشي فيميتيك اون فيت مكتوبه بي دي في هنا، هي فيميتيك. هذايا سي نورمالمون حسب ما فهمت البارتي هاي ان تاع فيميتيك. ديما شفت دخلت السيت نقوم يخرجوا في دي بوكس اون بوا ستابيليزي وكل شيء حاسيو. ادخلوا السيت تاع البي دي في تلقاو. الوغ الاختيار تاع اليوم هو البريسيزيو. هذا برشا خرج لي، هو خرج ديجا ايامات ما عرفتش فما منه اون ستوك جمله. انا خطفته بحيط عندي 3 جمعات اول نهار نجرب فيه. نحكيو فيت فيك كما العاده غير ما نطول عليكم على الباكاجينغ، شنو هي جو نيفو سافور فابور المونتاج وكل شيء. داكور. الوغ نبدا. ملابن. الوغ الباكاجينغ كيفاش يجينا كي فورم سيلندريك مكتوب فيه بريسيزيو ار تي ا ام تي ال ستايل. باش نلقاو فيه كالخرم من تلك الكتيبه والهمجيه. اللوطه نلقاو لو سكراتش كود هذاك نتاع باش تعرف اسكو اوتونتيك ولا لا. وكالبيو راكم في فيميتيك دوكو فيميتيك من اللوطه. نحلو الباكاجينغ تاك حلو الفازون. عجبني ياسر الباكاجينغ نتاعو هنا وما سا شونج على الاخرين معناتها تجيك في باكو عادي وكل شيء. نلقاو لاتو نجبدو لاتو فوالا طلع متفي هوب تو فوالا. دو فاسون تو نرجعولو استعملتو هذاك عليه فيه شويه خاص نتاع ماء والكل الخرم الكل. هوب نحلو نلقاو اللوطه تو سكي فيسخي وواحد ولي جوان وكل شيء. بيان سور كان حب يتحل باش نصعبو فيها تك فوالا. علاش الهمجه فوالا. هوب باش نلقاو لي جوان دو ريشونج. باش نلقاو دو كويل انا ما استعملتهمش. ان بين ابي 510 واحد اخر بلاكيور ظهر لي بلاكيور حسب القطن هذا ما استعملته. ولي فيس دو بوست فوالا. ومن اللوطه نلقاو اسمه داك اليونيفرسال امبرانت بلات و الين هذا معروف على الكل تعرفوا. هوب هذا ما عرفتش شنو نبيه ساهل بلوس المونتاج نتاعو. رجع لي هذا خويا هوني تك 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 النظام وي نلقاو هذايا زاد الداخل كيما الفواكه مانيوال مسيس نلقاو هذاكم. بون نلقاو عفسه محليها معناتها كيفاش عملوها وما بدلوا شويه على الكتيبه وكل شيء. اسمه البريسيزيون هنا نلقاو يمشي مع السمول بوكس معناتها البوكس الصغار مكتوب بيرفكت غير مع التيوب الكبار. نو نحكيو بلوتو على الاستيتيك وما كل شوز. هوني سكون فان البي اف قالك تنجم تعمل اللي تحب. وهنا يحكيو على الكول على الكرو كول بكلابتون وكل شيء. نو توتالي فاكوف بيك سامبل نو سوبر نايس ستاندرد. حاسيو احسن واحد هو سامبل معناتها الفيل سامبل تو واحده ام تي ال entre 0.65 et 0.85 وتفابي اقل معناتها سولي 20 اقل من 20 واط. داكور. باهيه فكره باهيه كيفاش عملوها بلي سامبل كل شيء من غير تاكسيراس فوالا. هوب نتعداو للبريسيزيو. الوغ هكايا كي تشدو معناتها مش وزنين برشا يظهر لي 50 غرام حاجه هكاك 47 و 50 غرام في الواحد. 54 ملم دو صغرور معناتها شوفوا تاك و 22 ملم دو ديامتر 22 صغرور فوالا. داكور. من الفوق باش نلقاو لو دريب تيب 510 هذا يتنحى. نلقاو فيه لهنا لي دو جوان هذاك نتاع الدريب تيب 510. هوني باش نلقاو نتاع الديسيباتور دو شالور باش ما يسخنلكش الدريب تيب فكره مش خايبه. ولهنا نلقاوها الفوق البارتي الفوقانيه اونيلتام معناتها اونيلتام هذيك البارتي الصفراء اللي هي نورمالمون تتنحى على اس ديفيس معناتها تنجم ديفيساها. هوب فوالا. داكوغ. شفت اون بلوس ديرنييرمون باش يخرجوا مازال ما خرجوش باش يخرجوا فيرسيون بلاك دي ال سي معناتها دريب تيب هذايا مش دريب تيب الكل. التام هذايا اكحل والبيراكس هذايا والبيراكس اكحل زاد
داكور ما تنجم كان عندك واحد كتاخذ الثاني باغ اكزومبل الاكحل باغ سامحوني تنجم تبدلوا معناتها هذا يتردوا اكحل هذا يتردوا اكحل تعملوا معناتها ميكس بيناتهم داكور دوكو هذايا هاو دريب تيب هو تحفون دريب تيب دونك سورتو حكايه ديسيباتور دو شالور هذاك ما يصونش شنو عندنا اخر تاك باش نلقاو الرومبليساج باغ لو لازم نحلو لو توب كاب فوالا شوفوا ليزيناج معناتها بيان مش خايب بجوليه بور لو بري سومو في 30 entre 35 et 39 euros 39 euros on va prendre 40 40 fois 3 120 dinars معناتها ça va sont فيتونس باز يعطيكم ضربه بالمارج اللي يبيعوا غادي فوالا باش نلقاو لي زاريكو هوني فوالا منين نعبيوه فوالا تنجم تعدي اللي تحب تعدي اللي تحب في وسطو كبار على الاخر فوالا نكملو نحلو باش نلقاو زاد جوان هكا زايد نفهمكم فيه هكا فما جوان هوني باش ما يعديش الليكيد تاك نحلو البلاتو نخليوه للاخر تشوفوه تك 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 فوالا باش نلقاو هوني لو بيركس اون التام فوالا اللي هو زاد كتحب تنظف بالكدا بالكدا تنجم ديفيسيه بيان سور انا تزلق هبطو شويه باش نكاليه فوالا ديفيسي كان تحب تعمل تنظيفه باهيه للتوم تاعك تلقاو هنا بتي جوان زادا alors contenance نتاع الطونك هذايا 2.7 ml فرانشمون تبدا تفابي في بالام تي ال في فالور بين 0.7 0.8 فرانشمون تشدني نهار انا تشدني نهار سورتو كي تبدا فيه كيفاش نقولو معناتها تود نيكوتين كبير سافا يكفي على الاخر معناتها فما حتى مشكل داكور فوالا دوكو قلت لكم 2.7 شوفوا مخشنها معناتها الطونك تاعو مخشن شو مخشن معناتها كاسح على الاخر كسوحي ابخي كيما قلت لكم فما تنجمو دي كولور اخرين باش يخرجوا الاكحل ظهري باش يخرجوا زاده في الكلير في الابيض في الترونسبارون معناتها ابيض عرفتي كيفاش فوالا وهوني باش نلقاو لا شومبر دوتيميزاسيون فيها ان دوم فيها الفلتاج انتيغري في وسطها معناتها ديريكتومون معناتها تحط البلاتو من بعد باش تفلتي لهنا ديريكتومون فوالا هذايا هو لو تور تاع البلاتو الفوق نقعدو البلاتو كيما مثلا نحيو شويه يمين الوغ بلاتو كيما تشوفوا سينجل كويل معناتها تنجم تركب فيه كان كويل باش نلقاو لو بول بوزيتيف تحتو ليزولون لهنا فوالا كيما اياتو بول نيجاتيف فوالا المونتاج نتاعو ساهل اي انكور بلوس اسهل خاطر فما كي تطلع الفيس هذايا يتوفى تلقى الحروف هذوما على جنب وما كتحط الفيلم تاعك ما يهربلكش على جنب معناتها ما يهربلكش كيما هكا وقتها عملت الرمارك وين وقتها في البي 6 اس ولا في جي تي 4 بريف كي تحط الخيط اون فيت ما فماش شكل الطلعه هذيك فوالا هكا تشوفوها خير هذا تاك تاك لهنا وما تحط الفيلم تاعك تهبط عليه ما يهربش على جنب هكا هذا سي ان بون بوان زادا هنا باش نلقاو لي زاريفي ليكيد نلقاو وين يجي ليكيد 1 2 3 3 ترو انا كي شفت لي ترو من الاول قلت هذاك باش نحط فيه ليكيد معناتها فيه في جي كبير قلت هذاك صعيب ياسر كان باش تعدى يدخلوا ليكيد معناتها يمكن باش يعطيني درايت في وجهي ديريكت مي فرونشمون جربت 30 70 وجربت 20 80 100 في جي ما جربتش ما فما حتى مشكل في الحكايه هذيك وانتم وريتكم توت فاسون كيفاش نعمل كوتون باش خاطر نقص فيه على جناب باش نجم ليكيد يتعدى بلو فاسيلمون داكور الوغ لوطا لهنا باش نلقاو ليغ فلو فوالا نركبو هكا باش نجم ندورو باش تفهمو خاطر فما عندنا دو بوسيبيليتي مع لاتو هذايا سو كي فيها ولا تو فرونشمون بوليفالون على الاخر الوغ باش نلقاو لهنا بوزيسيون فاب دي ال معناتها كيما الشيشه كي تجبد من غير ما تخزن معناتها كيما السيجار عرفت تجبد ديريكت تعدى كي الشيشه الوغ بيان سور عندك تنجم تحكم هكا كيما جوك انت من هنا فما بيتي معناتها ما تنجمش تمشي اكثر هوب هنا ساي بلوكي وهنا كي تدور باش نلقاو ان اوتر تيب دير فلو باش نلقاو 6 ترو 6 نقب تاع لي زير فلو وانت جابوك هذا بلوتو ام تي ال معناتها تنقص لهنا ان اونتو نورمال فابي في
4 ماكسيموم، 4 ترو ولا 3 ترو باش نبدا في ولا MTL ترونكيلمون. وشدني فرانشمون شدني نهار كامل معناتها من غير حتى مشكل. داكور. الوغ هوني عندنا لي سي ترو نتاع MTL وهوني عندنا نتاع الفاب ديريكت. الوغ ساشون كل هوني الفاب ديريكت راه ماهيش فاب ديريكت نتاع فاب تحط معناتها كويل كبير وتبدا تضرب هكا. فاب ديال ريستريكتيف معناتها فما تلقى كوميم الريزيستونس كي تجبد وقتها كي تبدا الفابي. داكور. الوغ هوني تك نحلو البلاتو. فوالا حلو البلاتو. الوغ قطن كيما ظاهره معناتها الحكايه باش يجي لهنا هوني وهوني. عندنا ان جوان هوني باش على الليكيد ما يتعداش. اللوطه باش نلقاو لو بين 510 كالعاده بي دي في با هاكا فينيتيك بريسيزيون نيميرو دو سيري جو بونس هذايا هاكا كل اللغه هذيك الكل. داكور. نعمل جبل دقيقه بركا. فوالا du coup تعدل الكوتوناج. انا ديجا حط فيه كويل اني 80 جو بونس 26 جوج ظهري 26 جيج. يتيح لي في حكايه 07 ولا 08 نحطوه على البوكس هذايا. تك فوالا هذا جوست حتى باش ما تجرحليش البوكس باش ما تجرحش لاتو زادا كيف جبت كي بارتي فيها كي الكاوتشو معناتها صغيره تتحط هكا. تك فوالا. الوغ ايش عندنا سيدي؟ نحطو في الوات بيان سور. عندنا 0.76 كيما قلت لكم هذه نتاع فاب MTL ترونكيل. بليس استعملتو شويه الكود ظاهر كي تشوفوه هذاك الماء قال يتنحى. فوالا نستناوه يبرد شويه نشدو القطن في حد شي جي. فوالا وين القطن؟ انا قطن سامبل كوتوني اون فيت. انا فرونشمون جاتني حتى مره فيه حتى من الاول معناتها كي حطيت له برشا قطن حتى تغيرت ما جانيش. اما كوميم نقعد ديما نهلوس. انا حكيت شفت هكا لي ترو اللي في وسطو هذاكم. فوالا هذاكم قلت فرونشمون ياسر صغار معناتها كيفاش يعديلك معناتها ليكيد غرا. قلت هذا ماكس نتاع 50 50 40 60 فهمت. نو تعدي معناتها امور واضحه. فوالا. الوغ انا كيفاش نقص القطن؟ نجي لهنا انا نعرفش على بالي واخا كي تعمل ليت الجوان هذا الجوان لك على فهمني روحك على التليفون عم توريني. فوالا الجوان لكحل هذا نجي هكا نحطو على البلاتو بجنب الجوان لكحل ونعطيه الحس. فوالا هذايا واش حسنا بيه. دولت كوتي كيف زادا نجي هكا على جنب ونعطيه الحس. طق فوالا ميم سي هوني اطول شويه هذايا اطول شويه. فوالا من بعد نجي كوم خفت لي فما برشا قطن نجي نعطيه ضربات هكايا هاويه شويه القطن. فوالا باش نجم معناتها نسهل اكثر عالجو باش يطلع معناتها فهمت. فوالا من هنا جوبونس كو سي بون. هوني من بعد تشد خويا القطن وتحطو في لاريفي دو ليكيد. وي في لاريفي دو ليكيد. ولا يعطيك الصحة برافو حسن. فوالا تك شوفو هوني شوفو له شوية هاكا القطن هوني وراه من غير ما تبدا تكدس فيه معناتها. انا كي عملتو باتو جوست تحطو هوب الى اللقاء معناتها باش تكدس فهمت. تكاليه كوم يفو تك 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 تك. فوالا حلوه هكا على جنب. دو فاسون انت كي باش تحط ليكيد سامحوني
باش نحط ليكيد من بعد باش يزيد يكبر الفوليوم تاع القطن باش تنفخ. فوالا تك فوالا شوفوا فيها كاين مليح بس. فوالا نحطوا له شويه ليكيد باش يشد بلاصتو كيما يجي كيما يلزم بلوتو. تك فوالا باش نرجع لكم على الجوكر هذايا اللي معروم بالتبع. هذايا وقتها جاني كيما شفتوا في الفيديو نتاع جي تي ار، جاني مع الجي تي ار معناتها اون تيست تو جربته من وقتها. يا لهوي ماعادش مسيب. دخلت عاد شفت سيت تاع بايب لاين لقيتو كان في المانيا، قبلت هذا كيفاش تو في المانيا واحد يا اخي كومباريزار قاعد في لي جروب هكا نتاع الباب لقاهم جابوه في سيت تاع بايب لاين. يا معلم خديت الستوك نتاعي تك تك نوريكم فيت فيه. خديت الستوك نتاعي قلت ناخذ جوكر يا اخي نلقاهم خرجوا زاده البوكر. يا خويا هذا قالك البوكر كيما الجوكر سوف كو فيه نوت نتاع سوريس. قلت برا نجربو، خديت منو زويز بيان سور. طلع برجولي عالمي عالمي على الاخر، معناتها فيه تبا جوكر هذا فيه تبا ميلونج دو تبا شنو ياخذ فيه اسمه هي كيش اسمها كاكاوية ولا بردو كاكاوات و غورمون حسيو سكري متفهموش حسيو ياسر بنين بلوس دوزيه معناتها فيه دوزاج قوي يجي عالمي على الاخر. فرانشمون من ديكوفير كان تنجمو تذوقوه هذايا ولا ما تندموش. هذايا عاد كلمه من عندي ما تندموش. بيان سور اللي يحب يتبعها تبعها. الوغ عملنا الكوتوناج كل شيء، حطينا شويه ليكيد على القطن باش يشرب ويستمتع. ما تنساوش تسكروا لي زيغفلو ميم سي انا كي نعمل كي معناتها كي جربته ما كسرش راسي باش نقعد نسكر في لي زيغفلو وكل شيء، نصب ليكيد ديريكتومون ما عملت حتى مره فويت. هوب فوالا عادي وليكيد عندنا دو ليسباس وين تعدي. فوالا هوب فوالا هوب نسكرو التوب كاب. فرانشمون الكاليتي نتاع الفابريكاسيون تعرفونا يعني فماش مشكل نتاع فيلتاج ولا حاجه تك تحط ديريكت فيلتاج امور واضحه. بليس هنا عندك الكروشتي لهنا باش تنجم تلقى فاسيلمون تدور معناتها ما فما حتى مشكله او نيفو نتاع الكاليتي دو فابريكاسيون. نحطو دريب تيب فوالا ونحلو فوالا خليت فيه 3 ترو هكا ظاهر هكا داكور. انا شنو نعملو باش نحل لي ترو الكل باش نجربوهم بشويه وما نحب نعطيكم فكره معناتها كيفاش تيراج نتاعو فهمت. نقرب معناتها اكثر باش تاخذوا فكره. بون قداش هاي برا خلي في الكانز هكايا. بون هكا شفتوها لهنا محلوله الكل لي سيترو محلولين. باش نعمل جبده تسمعوها كيفاش. ملا بنا ذي والله لا تندموا عليه. هذوما لي سيترو باش تاخذوا فكره. نعطيكم انا كيفاش نربي عليه معناتها كي نبدا في النهار. ساشون كي نتفرج فيديو تاع قبل كنت ما نحبش نمتهل تو رجعت من الامتهال. ما عادش كنت اسمع نعاود. هذوما لي تخاطبوا. نحل لكم تو البارتي الاخرى كل بارتي ديال ريستريكتيف. اسمعوا هذه محلوله افون. انا وكوردا جونك راح نبدل شويه معناتها نبدل الليكيد تك نصغرها هكايا باش تنجموا تشوفوها صغرنا. اسمعوا توا اسمعوا معناتها فهم السيفلومون كي تسكر هكايا قلقني انا برشلونه هذيتا على سارتان نيفو يولي يسيفلي معناتها هكا محلول الشطر. فوالا دوكو اللي يحب الديال ريستريكتيف باش تلقى جو
خاطر ساعات معناتها واحد يفابي ام تي ال باغ اكزومبل ساعات يحب يبدل شويه ويشوف لي ليكيد يتعدى اكثر في الديال ريستريكتيف. فما اللي يحب معناتها ام تي ال فاب ام تي ال ولا فاب تري ريستريكتيف يدور الجيره الاخرى اللي فيها لي سيترو. المفيد من الاخر على الاخر تلقى جوك معناتها هذا تلقى شنو هي الفاب اللي تحبها سورتو تبدا تلوج على فاب صغيره. فوالا دوكو نحكيو فيت في على شنو هي جو نيفو سافور خاطر مش اكسي فابور هذايا اون سون فو. نيفو سافور كان تفكر في جي تي اي خاطر جربت فرد ليكيد فرد لو جاك بوت جربت مع جي تي اي يخرج اكثر المراره بعد يخرج كل الكاكاوات وكل الدنيا الكل. هذايا الي بلو كيفاش نقولوا احنا نوتر معناتها نوتر اكثر نوتر في كي يخرج لك السافور معناتها تحس كل شيء مش حاجه اكثر من حاجه تبا تتخلط لك مع السكر وكل شيء مع الكاكاوات اونكور بلوس كي تاخذ كي تجربوا بالبوكر وانت فيه الضربه الصغيره تاع السوريز فرانشمون معناتها دوخني لاتو واش غايب جمله. نحكي بيان سور بارابور او بري ما تنجمش تجيب لاتو هذايا تكومباريه مثلا بالدفارو باش ما يتغشوش علينا العباد الامتال ما تنجمش تقارنوا ني ميم تقارنوا باتو اخر ما عرفتش انا فيه فاب ريستريكتيف يعني جي تي 3 باغ اكزومبل بريف ما تنجمش تقارنوا بالجي تي 3 نتاع تايفون. فوالا فرانشمون بور لو بري ياسر تحفون. هذايا يفو الكو هذايا بالرسمي معناتها اتو تاخذو قلت لك ناخذ دوز اتو في اتو بركه معناتها فهمتني. ما عرفتش قاعد باش يهبطوا في تونس بالمارج اللي ياخذوها مي فرانشمون طياره على الاخر. اللي يعجبني فيه اللي هو بوليفالون سامبل في الكويلاج نتاعو معناتها تركب المونتاج بلوتو في المونتاج نتاعو سامبل على الاخر في سامبل ما ياكلش ليكيد في فاب كيما هكايا ام تي ال ولا فاب ديريكت ريستريكتيف فرانشمون ما ياكلكش ليكيد. انا كي فاب هكايا بلي 3 ترو معناتها ترونكيلمون في 15 هكاك 15 ساعات تركب لي نحل شويه ديال ريستريكتيف ونطلع شويه يشد لي النهار. قداش قلت انا 2.7 ام ساشون كو بي دي في خرجت باش تخرج دي زيكستونسيون تاع طونك معناتها تخرج لك وحدين دي طونك اكبر من هكايا ما عادش عندك حتى اكسكيوز باش تقول لي معناتها ما يشدليش ليكيد ولا حتى شيء باش يكبروا فيه معناتها والله ما نعرفش قداش من ام بالضبط ما عنديش فكره شفتها فيت في رابيدمون. عم باش يزيدوا اكستنسيون تاع واحد وبرشا موديفيكاسيون اون يلتام ولا كله اون اس اس هكايا يبدا كله هكايا بلوك بركه اون اس اس مش خايب جمله. فوالا دوكو باش نعملو بور كونكلور معناتها رابيدمون اللي حب فاب ام تي ال ولا فاب دي ال ريستريكتيف معناتها سيري واحد ننصحكم به بور لو بري il est vraiment parfait تحفون على الاخر نيفو سافور تحفون على الاخر مونتاج فاسيل الكاليتي دو فابريكاسيون طياره على الاخر فرانشمون الولاد اللي ما يحب الفاب هذايا يصدم عليه. سا شونج من لي تو لي تو حال كان البارتي اللوطانيه هذايا ولا حال كان الاخرين اسمع الهيجان بطاح هذايا ترونكيل. فوالا مع قهوة الصباح تاكل زوز كفوف بالسافور تزيد تفيق مع القهوة تزيد تفيق أكثر تمشي تخدم اون فورم ما تمشي تبرحل ولا لا. فوالا دوكو عملنا لو تور جوبونس من كان نسيت حاجة فكروني فيها في الجروب نحكيو وبيان سور مانيش نعطي في الدروس ماني نعطي في الدرس حد ناخذ اتو خويا نحكي عليه ترونكيل نعطي رايي فيه واللي يحب يعطي الدروس يعطي الدروس ايور مش يجي يعطي دروس هوني. فوالا الي بنقول لكم انا نهاركم زين ردوا بالكم على بالكم بون فاب.